لأن بني لديها فكر غير صحيح. أنا هقوم دلوقتي أشرح لكم المواجهة بين مصر كدولة وبين حروب الجيل الخامس. هقسم لكم السبورة، ولكن قبل ما أقوم وأشرح لازم حضراتكم تعرفوا إن أنا ما بألفش الكلام ده، ولا أنا قابض قرشين، ولا أنا جاي مع الأخ بتاع القناة ولا مش عارف إيه عشان خاطر أقول الكلام ده عشان الناس بتحبني وعشان الناس هتسمعني. لا، الناس اللي بتحبني او هتسمعني ان لم تكن لديها ثقة فيا فبلاش يسمعوني. انا بعشق، وبعدين علشان خاطر ايد كلامي لازم ايد كلامي بوثائق ومستندات عشان اكد لك ان انت في حروب الجيل الخامس وعمال تدور في الغسالة. شفت حته القميص لما بتحطه في الغسالة لوحده يلف؟ اهو انت كده بتدوق دايخ، وما انتش عارف دايخ من ايه، وما انتش عارف تقف ازاي، لان كان في وسائل اعلام للاسف الشديد في الفتره اللي فاتت ما قدرتش توصل لحضرتك ما نحن فيه. انا بعتبر ان في 3 سنين ضاعوا من عمرك لانك كنت لا تعرف، واي دقيقه بتعدي دقيقه وأنت لا تعرف فيها فهي ضايعة من عمرك، لأنك هتبقى عامل زي القميص اللي في الغسالة كده، الغسالة الفول أوتوماتيك دي، أو الغسالة القديمة اللي هي بنجيبها في بلدنا دي اللي هي بيقولوا عليها إيدي ولا مش عارف إيه، اللي بترمي فيها القميص من فوق. طبعا ما عادش حد بيجيبها بقى، قال لك جماعة يعني اللي على الله خالص، كله بيجيب نص فول اوتوماتيك وفول اوتوماتيك وغساله بالمجفف والعمليه ماشي. والله ده